السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في القناة تاعنا رزقة plombier. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نوري صحابي وحبابي خدمة تاني واحدة أخرى في الأخرى عند appartement F4. هذه F4. اليوم نوريكم، نهضر لكم على الطريقات اللي خدمنا بها، كيف خدمنا، ونفس التكرار، نفس الفيديوهات شو ولا تجي مليحة. كيما خاطر نديرو فيديو في بلاصة رانا في سيدي بلعباس، في قلب ولاية سيدي بلعباس. اليوم غادي عند groupe شيالي، عند مجمع شيالي، رانا عند الله يبارك. غادي نوريكم الخدمة كي اللي خدمناها هنايا. هذا شغل كيما ال promoteur، يبيعوا يبنيو ويبيع، ما كيما promoteur. اليوم غادي نوريكم الخدمة كي دايرة. بسم الله. كيما راكم تشوفوا خدمنا كلشي بالتيام شيالي، ال isolant تيام وال génie شيالي. كاين واحد الورقة كاتالوج من تشري ال tuyau، ماشي غير تشري وصاي. كاين tuyau تاع كل première classe، deuxième classe، troisième classe، quatre، cinquième classe، ب les classes بالانواع. من تشري ماشي غير تشري وصاي. كاين اللي غير يشري tuyau ويدير لها la gaine ويبدا يخدم. تاع مانيش نهضر تاع كاين هنايا من تشري tuyau تاع الشيالي تلقى كاتالوج داير لك classe 1، classe 2، يعني ولا classe 2. دايرين classe 2 هي يتحمل 20 درجة، 70 درجة، ويتحمل 7 بار. اللي تخدم به غير sanitaire، تزويد المياه الصحية الساخنة والباردة sanitaire. خدموا به apparent، خدموا به apparent. و classe 5، ها voilà classe 5، هاي اللي تبان لكم classe 5. إذا أي ناقصة نروحو منها. و classe 5 هايلة، يتحمل 80 درجة والضغط 6 بار، ويخدموا به تاع المشعات عالية الحرارة. اللي غادي يخدموا به les radiateurs، يخدموا به les radiateurs عالية الحرارة، تحمل حتى 80 درجة. وكاين تاع التدفئة المنخفضة chauffage au sol، classe 4، classe 4 chauffage au sol، يخدموا به شوفاج التدفئة الأرضية، يتحمل 60 درجة وستة الضغط 6 بار. وكاين بزاف الانواع. كاين اللي la gaine كي تشريها تلقى فيها كاتبين فيها classe 2، تسبب فيها classe 2، classe 2، classe 4، classe 5، زعما فيها تخدم بها كاع الصوالح. هي كي تشري انت تاع الرادياتور، تاع الوسطاني تاع الرادياتور، قادر تخدم به كاع ال sanitaire وال chauffage، زعما ما تقدرش تشري في دا وتشري في دا. بصح ولا vérifier tuyau تاعك est-ce que شحال يتحمل درجه حرارة، وشحال القوة تاع الضغط تاع les bars. و vérifier تيوات. ال tuyau كي يجي rouleau 50 متر ولا 100 متر يجي مبلع، ما فيه لا fuite لا ثقبه لا مقطوع لا والو. كي تصيب فيه حاجة ولا défaut عرف بلي ال tuyau ماشي اصلي. و vérifier تاني la gaine، la gaine كي تشوف la gaine مقطعه ولا la gaine تاعهم شو كيجي دايرة الله يبارك، تجي زرقاء foncé وحمراء foncé، تجي شابه. كاين اللي يخدم غير بال tuyau اللي جات كلات يحوس على السومه، واللي يحوس على السومه تجي خدمة تاعها شوية يجي فيه هنا la date وانت مصنوع 29 5 2021 2022، هذه 2022 ريمي محيه 2022. ال classe 5 يخدموا به التدفئه الارضية، يجي كيما هكا anti oxygène، كاين يجي كيما هكا، يجي transparent، يجي transparent ثاني. هذاك vérifier شحال تحمل درجه حرارة، خاطر كاين chaudière اللي يخرج فوق 60، كاين anti oxygène هذا oxygéné يفوت 60، يتحمل حتى 80. انت chaudière تاعك يفوت 60، قادر تذوب ال tuyau ولا تضيعه ولا خاطر تبع التعليمات. هذا anti oxygéné درناه في ال distributeur. ثاني vérifier قرا شحال يتحمل درجه حرارة وشحال. هنايا درنا الطابلو تاع مين تدخل في البالكون، اكثرية دارهم في البالكون، كاش اكثرية دارهم كي تدخل في البالكون راه خادم لك خال طابلو هنا صغير دار فيها وقيله متر وعشرين وقيله تحت شي متر وعشرين 80 لا 80، وخال هنايا هكا باش يخرج تركب من بعد هنا ال gabarit تاع ال chaudière، يخدم لها اللوحة ولا يخدم لها حبه تاع faïence ولا يدير لها حبسه. Normalement غادي يديرها بالميشلار. كل واحد وكيف يخمم. هذه يركب هنا chaudière، اي نوعية كيف تركبها، خاطر تيوات راهم في ال double cloison تقلبهم. انا ما ستفتهمش، خرجتهم direct واش خليتهم. اي نوعية تاع chaudière نبدا نستف فيهم départ retour ولا. ايوا هنايا كاينه ال distributeur تاع sanitaire وال distributeur تاع الشوفاج. منها sanitaire جوا 5 6 تاع الروبيني باردين و5 حام سخون. هذا الماء يجي من برا، تكون نوريه لكم مرة فايت. هنا صارت خلوطه، بصح من الخلوطه ما درتهاش tuyau فوق tuyau، رتبتهم بالطريقة باش tuyau ما يجينيش فوق tuyau، باش la chape تجي مهوده شوية. صاي هذه تاع ال sanitaire، الماء يجي من برا يطلع يعاود يطلع لل chaudière ها ولا منا ندير زوج، وهذا اللي عاود هو تاع الحامي. هذا ال départ وهذا ال retour. هنا غادي ندير les bouchons، جاني لقاني شوية الحاج جيناني، غادي ندير les bouchons femelles. وهذا ال purgeur مانيش مركبة، هني دايرها يعني غير مزيره هكا، نطلعها الفوق، ندير له طرف تاع tuyau ونطلعها الفوق ونديرها هنايا. غادي نقلع هذا الايكر، هذا ندير واحد direct شي على تحت يطلع، ندير coude ونطلع شي يطلع للفوق. درتها في ال départ ما درتهاش في ال retour، ما قدنيش ال place. خدمنا بال isolant كي كملنا لنا بخاصتنا، كانت قاصتنا غير رادياتير قريبه، كملنا بال gaine radiateur غير هذو القراب هنايا. هذا تاع الماء راه جاي من برا تستاف، راني مستفهم في الارض نيشان باش من بعد plateforme ولا ما تطلعش وحده على وحده. درنا هنايا في ال sanitaire درنا زوج تاع وحده حامي بارد وحده حامي بارد. ال levier ما يجيش تحت الطاقة، خاص الطاقة تنتحل ما تمشي glissière. هيا درنا ال levier هنا في القنت، غادي نديرو ال levier تاع قنت، وهنايا نديرو la vaisselle machine à laver. PVC هو غادي يخدمه، خاطيني خاطر يدي من الفوق حتى لتحت. PVC ماش خادمه تاع الكوزينة، غادي يخدمه من الفوق حتى لتحت. السيد اللي رانا اللي راه بايع لنا tuyau تاع الرادياتور خرجوا هنايا، كاين رادياتور هنايا 8 في الدار، tuyau تاع الرادياتور خرج كلشي خرج هنايا، ها هو تحت الدار. في الدار هذه درنا رادياتور هنايا 10 في ال chambre هذه صغيرة مش كبيرة، وجبنا كاع تيوات منا ونصهم راحوا من الغادي. المهم التيوات ما تلاقاوش، ما جاش واحد فوق واحد، تحت الحيط هي تحت الحيط واحد شوية، واحد واحد وقيله. هذه الطريقة باش ال tuyau la chape ما تجيش طالعه. انا كيما هكا درت، كاين اللي يحط tuyau فوق tuyau بدا يحفر وكما يغبج، ومن بعد يجي درك درك برك اردم برك. ايام من نفاتو منا هكا هما راهم جايين. كاين راديتر هنا تاع 14 طحنا في ال voile، مازال ما تيديروا la chape ان شاء الله، ونجي نكملوا كاع كلشي ب les appliques. غادي نخدموا ب les appliques. جاو منا درنا هنا البارح عجنه فتحوا البرويطه باش يطلعوا هذيك concassable ولا كيسموها التيفونه. ال tuyau تاع اللي جاي من برا ها هو راه فايت منا، ها هو راه خارج هنا. كاين تاع الجار هذا وكاين تاع الجار اللي منا، كاين تاع الغاز وتاع l'électricité ثاني هنا. غادي يقسم الحيط، فاتو هكا ودخلوا لل douche. ال douche دروك فاتو زوج، وحده بيديروا colonne de douche ولا دوش، غادي يقسمها هنا تولي دوش صغيرة ولا douche italienne كيما بغا. دوش صغيرة هنايا هيا، وتجي تجي فيها كل عتبة وتجي جهة طالعه وجهه مهوده. الدوش هاي ال caniveau تاعه ولا serpentin درناها هنايا، هاي la serpentin. تيو طلعوا زوج للدوش، طلعوا زوج lavabo en face اللي كي تدخل تلقى لافابو والله تخرج شابه. نجبدوها كلها ما تهمنيش، خاص تيو تجي تحتها ولا موراها. يا ولا وهنايا كاين تواليت حاشاكم يجي شيحه، خاطر ما تغناش لا غالب ما نجيش نطلع غادي التواليت تجي ال plateforme تجي طالعه، اللي باغي ال niveau تاع الماء تاع السياق يدخل هنايا ال caniveau تاع التواليت. كاين la chasse هذه راني فيكشين بال ciment البيضاء، هذه ciment بيضاء، ciment بيضاء خلطتها مع ال sable وقعدت نرون، ضرتني في يدي مع شوية كان باقي شوية، هي كملت بال ciment مع اللي رونا ديك تاع الدودانات هذوك اللي درناهم. كاينه هنايا لا تاع la chasse وهذيك تاع la douchette هايلة. وال chasse serviettes درناها en face ال toilette، ما عندناش وين نديروها لا غالب، درناها هنايا، ما غاديش ما ركبناش ب les appliques، خرجناها direct. هنا كاينه caniveau، هنا ال PVC من تلاقى مع voile طلعهم كاع في جهة، ما صابش كي يدير. من بعد قال لي ندير تواليت على جهة، ما صاب شغل شوية ال plan عندها مخلط، ما عرفتش كي النهار الاول كي يخدم PVC في الجهة هذه من ال caniveau هذه طلع وتو يتحكم فيها ال maçon، وهذا يعطيه la pointe غادي يزيد يطلعه باش الماء ما يحجرليش في ال tuyau. هي ما هي ماشي مليحة ال tuyau ترقده كيما راكم على بصح لا غالب ما عندناش كي نديرو، ما عندناش كي يدير. بغا يدير لي الدوش مع التواليت ما غادي، قلت له لا تجي شابه، هيا نطلع ويدير la chape تاعه هو اللي يعطيه ال niveau. مول السكنة برك يكون يستحفظ صاي. كملنا مع الدوش، ها هو الدوش. وكاين راديتر منها هايلة، هذه 10 10 دار صغيرة. وكاينه وحده هنا دوش في الصالون، هذه الدوش درناها دوش، راهم خارجين منا، درنا dos d'âne للبرويطه. هما هذه دير la chape، هذه دير la chape يامات ودير la chape. التيوات ال maçon كي يخدم يدير la chape تاعه، يركب dalle de sol، يركب plinthe. الحفور هذو ما كان ما يدخل روحها فيهم، يخليهم كيما راهم، ما يبلعهمش. خاطر من بعد غادي نعاود ندير les appliques ونفيني روحي قبل ما يجي ال peintre. حيا ما قلتها لكمش، هنايا الخدمة الله يبارك يعرفوا يخدموا، الله يبارك. مول la façade يعرف يخدم، ال maçon مغربي يعرف يخدم، الله يبارك. رانا في سيدي بلعباس حدا ستاد تاع 24 اكتوبر، حدا ال complexe، حدا ال complexe. صاي كيما كنت نقول لكم راه مخرج كلشي. électricien ثاني راه خادم غاية، الله يبارك، مريقلي كاع صوالحه. تحياتي كاع الناس بالعباس، تهلاو فينا الله يبارك. بقات دروك صاي هذه الجهة تاعي خاطي، صاي هذه هي خدمتي، هذه هي خدمتي تاع رزقه plombier. نوريكم دروك الجهة الاخرى. la chape شو كي مخدومة، مخدومة غاية الله يبارك، مخدومة غاية الله يبارك. ونصيحة في سبيل الله، les manchons les raccordements في الارض غير ما كان له، تبقاش تعيوا روحكم. هذه خدمة تاع واحد اخر، هذه خدمة تاع واحد اخر، خادم غير تيوات خارجين من الحيط. بصح عجبتني غير خدمة تاع المصوت، الله يبارك شابه. هذه راه مواسين نخرجوا كيما هكا، هذا موديل واحد اخر ماشي خدمتي. هذه الطواليت شيحه la chasse والدوشات ولافابو وال serviette داير تاع متر و20، وداير هذه الاخرى و caniveau هنا صغير. هاي كيما كا séparation اللي نهضر عليها، serpenteur هنا غادي تجي séparation ما بين الدوش والاخر، ويجيب تاع الزداج. هذه ماشي خدمتي راني ندخل فيها، راني نوريكم خدمة ال maçon. هنا كوزينه صغيرة مصغرينها، هذه هي. شباب نقول لكم ثاني، هيا ربي يحفظكم، نتلاقاو في ولاية واحدة اخرى ان شاء الله. وتحياتي كاع الناس بالعباس. هيا تبقاو على خير. هيا وتحياتي كاع الناس بالعباس وربي يحفظكم. الله يبارك، قاموا فينا، رجلاونا، تهلاو فينا ما شاء الله. هيا وربي يحفظكم وتبقاو على خير.